حلوة. هو جدا. مدة الدراسة قد ايه تقريبا؟ مدة الدراسة 3 سنين. 3 سنين. بس كل سنة منهم 11 شهر، فهي تعليم مكثف. ده مدة جدا دسمة جدا، لأن احنا بناخد العناصر بتاعة التعليم الألماني ولازم نطبقها هنا في مصر. طبعا قصدك بنطعم المعايير نفسها في الدراسة الألمانية بالظبط. وفي عناصر معينة لازم تكون موجودة، فهم مدة الدراسة عندهم أطول، فكان لازم ان احنا نعوضها، ان احنا نطول السنة الواحدة لازم تبقى أطول من السنة الدراسية العادية بتاعتنا اللي احنا متعودين عليها. وفي نفس الوقت هم يعني الولاد نفسهم السنه بالنسبه لهم متقسمه اجزاء، فهو بالنسبه له في جزء هو طبعا بياخد دراسه نظريه جوه المدرسه، بياخد دراسه عمليه جوه الورش بتاعه المدرسه، وفي جزء بيمضيه جوه مراكز الخدمه. وبرده انت بتستغلي بقى كمان مراكز الخدمه بتاعه شركه غبور طبعا ان يبداوا يتدربوا فيها في الاجازه مثلا، ولا مش في الاجازه، هي جزء من السنه الدراسيه، هي عشان كده هي من اول سنه، يعني من سنه اولى. 11 شهر وما عندوش غير شهر واحد اجازه بالظبط، فهو لا الشهر ده ما بنقربلوش يعني هو يعني مش 11 شهر قوي بس عشان وفي اسبوع في نص السنه بس هو الفكره ان هو بالنسبه له السنه يعني برضو خلينا مش عايزين نقول انها 11 شهر، يعني حد برضو يقول ان انا قاعد السنه كلها بتعلم بس انت بتتعلم وبتتمرن وبتاخد مهارات مختلفه بالزبط. ومسابقات بالظبط يعني بالزبط. الموضوع طول السنه في حاجات يعني تعرف برضه اصل انا بحب الدراسه برضه يعني بس هو كتير 11 شهر برضه كتير يخوفوا لما اسمع كلمه 11 شهر، بس انا قصدي ان جواهم حاجات كتير. ده حقيقي يعني متقسمه اجزاء مختلفه، فهو ما بيحسش بالملل خلال السنه. بالظبط. وبعدين هو لما احنا بنقول كمان هو بياخد الخبره جوه مراكز الخدمه، مش بس جوه مراكز خدمه غبور، يعني احنا اتكلمنا مع الشركات الثانيه برضو ان الولاد يدربوا عندهم. ده هايل. من ناحيه ياخد خبره. انت عارفه ان الموضوع ده انا كان عندي كذا تجربه في كذا شركه من شركات السيارات ومن عمالقه يعني صناعه السيارات فتحوا اكاديميات، بس كان الموضوع احتكار شويه، انه عايز انه ياخد الطلبه دي يأهلهم ويجهزهم عشان يشتغل معاه في مراكز الخدمه، سواء في التجميع سواء في المصنع او فكان دايما بيفكر يقول طيب ما انا خلاص انا كده اطمنت هتعلم واتخرج، بس انا شغال في المكان ده بس. صحيح. فكره انتم الموضوع مختلف، انا مديلك الاختيار من كل حاجه، عايز تبقى موجود معايا مفيش مشكله، مش عايز براحتك برضه. ومش بس تشتغل في مراكز الخدمه، احنا بنشجعهم قوي كمان على فكره رياده الاعمال، الانتربرينور شيب. انه يفتح شغل خاص، ممكن يفتح الورشه الخاصه بيه. وانا اقدر اساعده بقى من الناحيه الفنيه، ان انا ادله ايه هي المواصفات اللي تبقى حقيقي موجوده في الورشه، بحيث ان هو لما يبني ورشه بتاعته، ويا ريت لو يشتغلوا مجموعات كمان، يعني دي فكره بنشجعها قوي، ان هو ما يشتغلش واحد لوحده ورشه. بتعلمي الطلبه انهم يبقى ازاي يعمل حتى كمان بيزنس مشروع بتاعه بالظبط. فمن الناحيه الفنيه نقدر نساعدهم، ومن ناحيه التمويل كمان في يعني جوه شركه غبور نفسها او المجموعه نفسها في شركات تمويليه، فتقدر انها تساعدهم بالتمويل اللي هو بالقدر اللي هم محتاجينه وبالتسهيلات اللي هم محتاجينها. وطبعا هم شباب لسه صغيرين، فطبعا بتحط لهم البلان المظبوطه ان هم يمشوا عليها بحيث انها تحقق لهم اكبر قدر من النجاح. عاملين شغل جامد قوي، برافو عليكم والله، يعني انا تحيه كبيره ليكم بجد، لان انا يعني ده جزء مهم قوي جدا. انت حتى كمان مش بس انا بعلمك واقول لك هتشتغل في مصنع او في شركه، لا لو عايز تفتح انا هعلمك كمان جزء تاني بعيد عن التعليم الفني، ازاي تعمل البيزنس بتاعك. هو بيزنس برضو احنا يعني مجالنا اللي احنا نقدر نساندهم فيه اكتر في المجال الفني برضو في الورش، بس هي فكره ان هي تبقى يدير الورشه كمان ازاي، يعني مش لازم تفتح ورشه تقليديه لسه مش عارف، لا انت تفتحها بس بطريقه مظبوطه وتعرف بتصرف ايه وبتدخل ايه والكلام ده كله، والراجل برضو واخد خبره معاك شهاده. بالظبط. انا معجب بالفكر ده قوي، وعاجبني الدور الاجتماعي اللي حاسه اكتر، مش الدور يعني هي فعلا حاجه حاسسها انها ليها دور اجتماعي، مش دور ان انا ببقى موجود عشان اكسب منها فلوس. لا طبعا هي مش ده الهدف اكيد. وانا عايزه اقف ثانيه على اللوجو بتاعنا كمان. انا كنت لسه هسألك، اللوجو ليه شكل مختلف جدا، واحنا يمكن الحدث اللي اتعمل دوس بنزين ده كان اول مره ننزل باللوجو الجديد، وفريق التسويق عندنا حقيقه تعب كتير جدا عشان يطلع في الاخر اللوجو بالشكل ده، والهويه بتاعت المؤسسه كلها بالشكل ده. بس احنا لو وقفنا شويه على فكره اللوجو نفسها هتوصل لنا فكره يعني هي لينك او وصله ما بين حاجتين، سواء كانت الصناعه من ناحيه والتعليم من ناحيه ثانيه، كان النهارده وبكره، كان الولد نفسه اللي في التعليم الفني ومستقبله بعد كده في سوق العمل. فهي دورنا وده الالتزام اللي علينا، ان احنا نخلق الرابطه دي، ان احنا نكون دايما، هي طبعا هي غين في الاخر، هي يعني غبور، بس هي في الاخر واصله ما بين يعني حاجتين مهمين جدا.
وللاسف كانوا في عالمين منفصلين، فكره الصناعه لوحدها والتعليم الفني لوحده، وده دورنا اللي احنا لعبناه في الجزء ده. فكره برضو من ان انت بتفكروا من بدايه اللوجو الفكر يبقى عامل ازاي، ده في حد ذاته شيء لطيف قوي. الانضمام ازاي؟ طيب احنا طبعا دلوقتي احنا متواجدين في 3 مدارس، واحده في القاهره في امبابه، وعندنا واحده ثانيه في كفر الزيات في الغربيه، وواحده في محرم بيه في اسكندريه. فاحنا يعني في بدايه السنه، او يعني خلينا نقول اول ما بتطلع نتيجه الشهاده الاعداديه، لان هما ما بعد الاعداديه على طول، فهو الطالب بيتوجه لاي واحده من المدارس دي حسب طبعا مكان سكنه، وبيقدم الاستماره بتاعته. وطبعا لازم يبقى فيه شروط معينه، لازم يبقى جايب مجموع معين ما يقلش عنه، لازم يبقى تقريبا كام؟ احنا يعني بنلتزم ب 180 من 280 بس. يعني خليني اقول لك دي البدايه اللي يقدر يقدم بيها. بس احنا اهم حاجه بالنسبه لنا ان احنا لازم يعمل اختبار قدرات. القدرات دي سواء بقى كانت اختبار على الناحيه النظريه، يعني حاجات المواد اللي خدها في اعداديه، حاجات فيها تفكير شويه ازاي يقدر يحلها، يعني يورينا هو بيفكر ازاي. ومن ناحيه ثانيه بياخد امتحان انجليزي برضو وانترفيو، بنعمل له انترفيو ان احنا نشوف هو تطلعاته ايه، بيفكر ازاي، كل الكلام ده مهم جدا. وفي ناحيه تانية اختبار عملي كمان، يعني هو وده هيكون لسه ما بيتهيألي ما بيعرفش. العملي مش ما هواش في الورشه، العملي عن طريق فك وتركيب ميكانو، لان ده حقيقه ده الدور اس ساكسون انترناشونال سكول، ده التفكير بتاعهم، ان هم عايزين يشوفوا في الاخر هو بيفكر ازاي وبيقدر يربط ما بين مخه والمهاره اليدويه بتاعته ازاي. انت بص يا مهندسه عليا، يعني خليني اقول لك بقى حضرتك حاجه كده، انت حمستيني ان انا عايز اشوف ده بنفسي. يا ريت يعني انا عايز اشوف الاكسبيرينس والمستوى اللي احنا بنوصل بيه المستوى الراقي من التعليم الفني للمستوى ده ازاي، لان انا عاجبني حاسس من كلام حضرتك انه يعني مستوى راقي جدا، وفرحان ان الطلبه بتاعتنا تتعلم بهذا الشكل، لان ده في الاخر هيعكس دور مهم جدا في الصناعه. اكيد. ودايما بقول ان الجزء الفني هو جزء مهم جدا جدا جدا، لان هو في الاخر مسؤول عن، لو بيشتغل في شركه عربيات، ولو زي ما احنا بنتكلم النهارده، هو مسؤول على ارواح ناس. صحيح. هم الشباب ولا اللي بتكون موجوده، اللي بتعمل خط انتاج او بيعمل صيانه او بيعمل شغله الخاص زي ما حضرتك قلتي، المركز بتاعه او الورشه الصغيره اللي بيشتغل فيها بس بايديه، ولازم يكون معايير الامان ومعايير طبعا. الحاجات كتير قوي اللي موجوده طبعا. لو ده اتحط فيه من اول يوم في المدرسه هيفرق كتير قوي. ده حقيقي، ويمكن دي حاجه احنا حاولنا نبرزها في المسابقه، يعني كان مهم جدا ان هم يحسوا ان كل واحد منهم له دور، ودي حاجه لينا احنا عامه كلنا مهمه جدا ان احنا نفهم ان احنا لو كل واحد مننا عمل اقصى ما عنده في دوره في مجاله، في الاخر اللي هيطلع اللي في النتيجه الاخرانيه هتبقى اكيد نتيجه كويسه جدا. اي واحد يعني ما عملش اللي مطلوب منه في المجال هينزل كل اللي معاه في الاخر في المنظومه دي. فزي ما قلت بالظبط، اللي بيصلح كصيانه، في فك صاموله، في تغيير قطعه غيار، لو عملها غلط في ارواح ناس ممكن تروح فيها فعلا. اللي بيعمل السمكره بتاعه العربيه، ممكن من توتال لاس، عربيه توتال لاس العربيه بقت زي الجديده، يعني كل ده بايده. ونفس حاجه الدهان، ودي التخصصات فعلا اللي موجوده عندنا يعني احنا بنشتغل في مجال السيارات، بس احنا مقسمها 3 تخصصات. في تخصص السيارات او صيانه السيارات، ودي بقى 3 انواع، يعني في سواء كانت سيارات الركاب اللي هي باسنجر كارز، او الكوميرشال فيكلز اللي هي النقل الثقيل، او اللي هي الدراجات البخاريه وال3 عجلات. دي مجال صيانه لوحده، مجال السمكره لوحده، ومجال الدهانات لوحده، لان هو كل واحده منهم محتاجه تخصص، والطلبه بتقدر يختار التخصص بتاعه. عندنا بنات موجوده؟ والله احنا نفسنا جدا ندخل بنات، وحاولنا للاسف ما خدناش موافقه السنه اللي فاتت ان احنا ندخلهم، بس احنا بنسعى ان احنا السنه الجايه ان شاء الله ندخلهم. في بنات موجوده في مصانع كتير في العالم، وتستغرب ان احنا بيجي لنا كتير جدا سواء على السوشيال ميديا او في الناس اللي بتيجي تقدم في المدارس، كتير جدا بنات بيقولوا طب واحنا فين؟ فاحنا بنسعى ان احنا شويه شويه نبتدي ندخلهم ونهيئ المجتمع حواليهم ان هو تبقى فعلا تجربه ناجحه جدا.